صباح الخير. انا واخوي ابو عبد الله طالعين الباب الشرجي والشورجه، وهذا الجو الحلو والشمس، وهسه طالعين. وهسه وصلنا باب الشرجي. بس سؤال، هو باب الشرجي يا باب الشرقي؟ زين، هسه هذا باب الشرجي. دخلنا السوق هرج، سوق الدعافيس العجيبة الغريبة. هاي هنا سوق الملابس، سوق الدعافيس، حلوة. هنا هسه دخلنا عالم الرياضة، طوبات، دريسات، لابتينات، تكرمون، انواع، شو يعجبكم. وهنا وقفنا يم العربانة مال الفلافل، الولد كلش طيبة الفلافل مالته، ونسيت اصور لكم واكلت، يلا صورت، بس ما قلت لكم الفلافل حارة والباذنجان حار. هنا ابو عبد الله اخويا دخل خلي لزقه للجهاز مالته بالمحل مال الموبايلات. اللهم صل على محمد، خوش محل وكبير ومتروس وغراضه رخيص. انتظر ابو عبد الله يخلي لزقه ضد الكسر، وانا انتظره شوكت يكمل. هنا انا دا فلوس لابو المحل. هنا جانا ابو عبد الله خلى لزقه. ابو عبد الله طلعنا من باب الشرجي ورايحين للخلاني، بالخلاني. هسه احنا حاليا بالخلاني، وهذا ابو عبد الله وراي، ما ادري وين يروح. وجهتنا صارت للسنك، من السنك نطلع للشورجه. هسه حاليا احنا من الخلاني طبينا للسنك. هنا دخلنا هسه للشورجه، والملابس مال الكريسماس مال الاطفال تخبط، كلها كريسماس مال الاطفال، صعاديات. هنا دخلنا هسه بعد النصارى، هاي الاناره والقلوبات والشغلات كلش حلوة. ابو عبد الله، هنا ابو عبد الله اشتهى قهوة، يريد يشرب قهوة، وهنا ابو القهوة دا يصب له. هسه احنا اقدم شارع ببغداد هو الرشيد. وهنا صب لنا، وهنا ابو عبد الله قاعد يشرب القهوة مالته بالوسط، صحة وعافيه. كملنا مسواق من الشورجه، وهاي تمثال الرصافي. هسه احنا حاليا بالرصافي، هذا تمثال الرصافي. كملنا شغل وحنرجع. وهنا انتهت الجولة عندنا بالرصافي، واقول لكم اشوفكم بخير، ويا رب الجولة تعجبكم. اني صاحبي ابو عبد الله الاقرع.